اذا ما جبتوا لنا رايح نروح مسيره سلمية من دير الزور لبغداد، نروح على رجلينا نمشي مشي. من السلام عليكم، شلونكم يا حكومة؟ اشوف ما عينكم علينا، شنو سالفتكم؟ نسيتونا؟ نسيتوا ابنائنا؟ هذول اولادنا، لا تهملونهم، لا تهملونهم. ما شاء الله عليكم وجزاكم الله خير. اي والله جزاكم الله خير، ما قصرتم. اريدكم تتابعونا ولدنا ليش بالعراق؟ شنو قصتهم بالعراق؟ شنو شغلنا بالعراق؟ عندنا محاكم وعندنا قضاة وعندنا سجون وعندنا، جيبوهم ليه جاي يا اخي؟ المسيء حاكموه هنا والبريء طلعوا لهله. والله تعبنا من الشام، تعبنا من الشام للشدادي للدير للعراق الغرانيج. يا شباب، يا حكومتنا، الله يجزاكم الخير، ان شاء الله الله يديمكم ويستر عليكم ويوفقكم. نريد ولدنا باي طريقه. يعني بغداد تريد تذبحونا ذبحونا، تريد تحبسونا هم نشوف اولادنا. كافي، ملينا يا اخي.